اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین اکرام، السلام علیکم۔ آپ دیکھ رہے ہیں اپنا پسندیدہ یوٹیوب چینل تحریک ادب۔ ناظرین، یہ ایام فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کے دن چل رہے ہیں، جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اکلوتی بیٹی ہیں۔ اس موقع پر ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں علی قدر عزت مولانا کرار حیدر مولائی صاحب کے فرزند عاظم حیدر مولائی صاحب، جنہوں نے اپنے بہت ہی حسین لب و لہجے میں خطبہ فدق کو بیان کیا۔ آئیے چلیے مخاطب ہوتے ہیں جناب عاظم حیدر مولائی صاحب سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ علی ما انعم ولہ الشکر علی ما الہم والثناء بما قدم من عموم نعم ابتداءها وسبوغ آلاء اسداها وتمام منن اولاها جمع عن الاحصاء عددها ونعى عن الجزاء امدها وتفاوت عن الادراک ابدها وندبهم لاستزادتها بالشکر لاتصالها واستحمد الى الخلائق باجزالها وثنى بالندب الى امثالها واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له کلمۃ جعل الاخلاص تاویلها وزمن القلوب موصولها وانار في التفکر معقولها الممتنع عن الابصار رؤيته ومن الالسن صفته ومن الاوهام کیفیته ابتداء الاشیاء لا من شيء كان قبلها وانشأها بالاحتذاء امثلة امتصلها كونها بقدرته وزرعها بمشیته من غیر حاجة منه الى تکوینها ولا فائدة له في تصویرها الا تثبیتا لحکمته وتنبیها على طاعته واظہارا لقدرته وتعبدا لبریته واعزازا لدعوته ثم جعل الثواب على طاعته ووضع العقاب على معصیته زیادة لعباده من نقمته وحیاشة لهم الى جنته واشهد ان ابی محمدا عبده ورسوله اختاره قبل ان ارسله وسماه قبل ان اجتباه واصطفاه قبل ان ابتعثه اذ الخلائق بالغیب مکنونا وبستر الاحاویل مسونا وبنہایت العدم مقرونا علما من اللہ تعالی بمائل الامور واحاطة بحوادث الدہور ومعرفة بمواقع الامور ابتعثه الله اتماما لامره وعزیمة على امضاء حکمه وانفاذا لمقادیر حتمه فرا الامم فرقا في ادیانها اکفا على نیرانها عابدة لاوثانها منکرة للہ مع عرفانها فانار الله بابی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ ظلامها وکشف عن القلوب بہامها وجل عن الابصار غمامها وقام في الناس بالہدایة فانقذهم من الغوایة وبصرهم من العمایة وهداهم الى الدین القویم ودعاهم الى الطریق المستقیم ثم قبضه الله اليه قبض رافة واختیار ورغبة وإیثار فمحمد صلی اللہ علیہ وآلہ من تعب هذه الدار في راحة قد حف بالملائکة الابرار ورضوان الرب الغفار ومجاورة الملك الجبار صلی اللہ علی ابی نبیہ وامینہ وخیرتہ من الخلق وصفیہ والسلام علیہ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ثم التفت الى اہل المجلس وقالت علیہ السلام انتم عباد اللہ نصب امرہ ونحیہ وحملۃ دینہ ووحیہ وامناء اللہ علی انفسکم وبلغاؤہ الی الامم زعیم حق لہ فیکم وعہد قدمہ الیکم وبقیۃ استخلفها علیکم کتاب اللہ الناطق والقرآن الصادق والنور الساطع والضیاء اللامع بینۃ بصائرہ منکشفۃ سرائرہ منجلیۃ ظواہرہ مغتبطۃ بہ اشیاؤہ قاعدا الی الرضوان اتباعہ معد الی النجاة استماعہ بہ تنال حجج اللہ المنورہ وعزائمہ المفسرہ ومحارمہ المحذرہ وبیناتہ الجالیہ وبراہینہ الکافیہ وفضائلہ المندوبہ ورخصہ الموہوبہ وشرائعہ المکتوبہ فجعل اللہ الایمان تطہیرا لکم من الشرک والصلاة تنجیحا لکم عن الکبر والزکاة تزکیۃ للنفس ونماء فی الرزق والصیام تثبیتا للاخلاص والحج تشییدا للدین والعدل تنسیقا للقلوب وطاعتنا نظاما للملت وامامتنا امانا للفرقت والجہاد عزا للاسلام والصبر مؤونة على استجاب الاجر والامر بالمعروف مصلحة للعامة وبر الوالدین وقایة من السخط وصلة الارحام منساء فی العمر ومن ماتا للعدد والقصاص حقنا للدماء
والوفاء بالنظر تعریضا للمغفرة وتوفیة المکائل والموازین تغییرا للبخس والنحی عن شرب الخمر تنزیحا عن الرجس واجتناب القذف حجابا عن اللعنة وترك السرقة ایجابا للعصمة وحرم الله الشرك وإخلاصا له بالربوبية فاتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وأطيعوا الله فيما أمركم به ونهاكم عنه فإنه إنما يخشى الله من عباده العلماء. ثم قالت عليها السلام: أيها الناس اعلموا أني فاطمة وأبي محمد صلى الله عليه وآله أقول عودا وبدعا ولا أقول ما أقول غلطا ولا أفعل ما أفعل شططا لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تعزوه وتعرفوه تجدوه أبي دون نسائكم وأخا ابن عمي دون رجالكم ولنعم المعزي إليه صلى الله عليه وآله فبلغ الرسالة صادعا بالنظارة مائلا عن مدرجة المشركين ضاربا سبجهم آخذا بأقزامهم داعيا إلى سبيل ربه بالحكمة والموعظة الحسنة يجف الأصنام وينكث الهامة حتى انهزم الجمع وولوا الدبر حتى تفر الليل عن صبحه وأسفر الحق عن محزه ونطق زعيم الدين وخرست شقاشق الشياطين وطاها وشيز النفاق وانحلت عقد الكفر والشقاق وفهتم بكلمة الإخلاص في نفر من البيز الخماس وكنتم على شفا حفرة من النار مزقة الشارب ونهزة الطامع وقبصة العجلان وموت الأقدام تشربون الطرق وتقطعون القدة أذلة خازئين تخافون أن يتخطفكم الناس من حولكم فأنقذكم الله تبارك وتعالى بمحمد صلى الله عليه وآله بعد اللتيا والتي وبعد أن مني ببهم الرجال وزوبان العرب ومردة أهل الكتاب كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله أو نجما قرن الشيطان أو فغرت فاغرة من المشركين قذف أخاه في لهواتها فلا ينكفئ حتى يتعاجنها بأخمسه ويخمد لهابها بسيفه مكدودا في ذات الله مجتهدا في أمر الله قريبا من رسول الله سيدا في أولياء الله مشمرا ناصحا مجدا قادحا لا تأخذه في الله لومة لائم وأنتم في رفاهية من العيش وادعون فاكهون آمنون تتربصون بنا الدوائر وتتوقفون الأخبار وتنكثون عند النزال وتفرون من القتال فلما اختار الله لنبيه دار أنبيائه وماوى أصفيائه ظهر فيكم حسكة النفاق وسمل جلباب الدين ونطق كاظم الغاوين ونبغى خامل الأقلين وحضر فنيق المبتلين فخطر في أرساتكم وأطلع الشيطان راسه من مغرزه هاتفا بكم فألفاكم لدعوته مستجيبين وللغرة فيه ملاحظين ثم استنهزكم فوجدكم خفافا وأحمشكم فألفاكم غزابا فوسمتم غير إبلكم ووردتم غير مشربكم هذا والعهد قريب والكلم رحيب والجرح لما يندمل والرسول لما يقبر ابتدارا زعمتم خوف الفتنة على في الفتنة سقطوا وإن جهنم لمحيطة بالكافرين فهيهات منكم وكيف بكم وأنا تؤفكون كتاب الله بين أظهركم أموره ظاهرة وأحكامه ظاهرة وأعلامه باهرة وزواجره لائحة وأوامره واضحة وقد خلفتموه وراء ظهوركم أرغبة عنه تريدون أم بغيره تحكمون بئس للظالمين بدلا ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين ثم لم تلبسوا إلى ريسا أن تسكن نفرتها ويحصلس قيادها ثم أخذتم تورون وقدتها وتهيجون جمرتها وتستجيبون لهتاف الشيطان الغوي وإطفاء أنوار الدين الجلي وإهمال سنن النبي الصفي تسرون حسوا في ارتغاء وتمشون لأهله وولده في القمر والزراء ونصبر منكم على مثل حز المدى ووخز السنان في الحشاء وأنتم الآن تزعمون الله إرسالنا أفحكم الجاهلية تبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون أفلا تعلمون بلا قد تجلى لكم كالشمس الزاهية أن ابنته أيها المسلمون أغلب على إرثي يا ابن أبي قحافة أفي كتاب الله أن ترث أباك ولا أرث أبي لقد جئت شيئا فريا أفعلى عمد تركتم كتاب الله ونبذتموه وراء ظهوركم إذ يقول وورث سليمان داود وقال فيما اختص من خبر يحيى بن زكريا إذ قال فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب وقال وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله وقال يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين
وقال ان ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين وزعمتم أن لا هزوة لي ولا أرث من أبي ولا رحم بيننا أفخذكم الله بآية أخرج أبي منها أم هل تقولون إن أهل ملتين لا يتوارثان أو لست أنا وأبي من أهل ملة واحدة أم أنتم أعلم بخصوص القرآن وعمومه من أبي وابن عمي فدونكها مختومة مرحولة تلقاك يوم حشرك فنعم الحكام الله والزعيم محمد والموعد القيامة وعند الساعة يخسر المبتلون ولا ينفعكم استندمون ولكل نبع مستقر ولا سوف تعلمون من يأتيه عذاب يغزيه ويحل عليه عذاب مقيم ثم رمت بطرفها نحو الأنصار وقالت عليه السلام يا معشر النقيبة وآزاد الملة وحزنة الإسلام ما هذه الغميزة في حقي وسنة عن ظلامتي أما كان رسول الله صلى الله عليه وآله أبي يقول المرء يا معشر النقيبة وآزاد الملة وحزنة الإسلام ما هذه الغميزة في حقي وسنة عن ظلامتي أما كان رسول الله صلى الله عليه وآله أبي يقول المرء يحفظ في ولده سرعان ما أحدثتم وأجلنا ذا إهالة ولكم طاقة بما أحاول وقوة على ما أطلب وأزاول أتقولون مات محمد فختم جليل استوسع وهنه واستنهر فتقه وانفتق رتقه وأظلمت الأرض لغيبته وكشفت الشمس والقمر وانتصرت النجوم لمصيبته وأخذت الآمال وخشعت الجبال وأزيع الحرم وأزيلت الحرمة عند مماته فتلك والله النازلة الكبرى والمصيبة العظمى لا مثلها نازلة ولا بائقة عاجلة أولنا بها كتاب الله جل ثناؤه في أفنيتكم وفي ممساكم ومصبحكم يحتف في أفنيتكم هتافا وصراخا وتلاوة وألحانا ولا قبله ما حل بأنبياء الله ورسله حكم فصل وقضاء حتم وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين أيها بني قيلا أهزم تراث أبي وأنتم مرأ مني ومسمع ومنتدى ومجمع تلبسكم الدعوة وتشملكم الخبرة وأنتم ذو العدد والعدة والعدات والقوة فعندكم السلاح والجنة وفيكم الدعوة فلا تجيبون وتعطيكم الصرخة فلا تغيثون وأنتم موصوفون بالكفاح معروفون بالخير والصلاح والنخبة التي انتخبت والخيرة التي اختيرت لنا أهل البيت عليهم الصلاة والسلام قاتلتم العرب وتحملتم الكد والتعب وناتهتم الأمم وكافهتم البهم لا نبره أو تبرهون نأمركم فتأتمرون حتى إذا دارت بنا رحل الإسلام ودر هرب الأيام وخزعت نورة الشرك وسكنت فورة الإفك وخمدت نيران الكفر وهدأت دعوة الحرج واستوشق نظام الدين فأنا هستم بعد البيان وأسررتم بعد الإعلان ونكستم بعد الإقدام وأشركتم بعد الإيمان بوسا لقوم نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وحموا بإخراج الرسول وهم بدأوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين ألا وقد أرى أن قد أخلتم إلى الخفز وأبأتم من هو أحق بالبسط والقبض وخلوتم بالدعة ونجوتم بالزيق من الساعة فمججتم ما وأبدتم ودسعتم الذي تسوقتم فإن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد ألا وقد قلت ما قلت هذا على معرفة مني بالخدرة التي خامرتكم والغدرة التي استشعرتها قلوبكم ولكنها فائدة النفس ونفسة الغيظ وهوز القناة وبسة الصدر وتقدمة الحجة فدونكموها فاحتقبوها دبرة الزهر نقبة الخف باقية الآر موسومة بغضب الجبار وشنار الأبد موصولة بنار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة فبعين الله ما تفعلون وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون وأنا ابنة نذير لكم بين يدي عذاب شديد فعملوا إنا عاملون وانتظروا إنا منتظرون فأجابها أبو بكر عبد الله بن عثمان وقال يا بنت رسول الله لقد كان أبوك بالمؤمنين عطوفا كريما رؤوفا رحيما وعلى الكافرين عذابا عليما وعقابا عظيما إن أضوناه وجدناه أباك دون النساء وأخا إلفك دون الأخلاء آثره على كل حميم وساعده في كل أمر جسيم لا يحبكم إلا سعيد ولا يبغضكم إلا شقي بعيد
فأنتم اطرۃ رسول اللہ الطیبون الخیرۃ المنتجبون علی الخیر ادلتنا وإلی الجنۃ مسالکنا وانت یا خیرۃ النساء وابنۃ خیر الانبیاء صادقۃ فی قولک سابقۃ فی وفور عقلک غیر مردودۃ عن حقک ولا مسدودۃ عن صدقک واللہ ما ادعوت رأى رسول اللہ ولا عملت الا بإذنہ والرائد لا یغضب اہلہ وانی اشہد اللہ وکفی بہ شہیدا انی سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یقول نحن معشر الانبیاء لا نورث ذهبا ولا فضة ولا دارا ولا عقارا وانما نورث الكتاب والحکمۃ والعلم والنبوۃ وما كان لنا من تهمة فلولي الامر بعدنا ان يحكم فيه بحكمه وقد جعلنا ما حاولته في الكراع والسلاح يقاتل به المسلمون ويجاهدون الكفار ويجالدون المردة الفجار وذلك بإجماع المسلمين لم أنفرد به وحدي ولم أستبد بما كان الرعي عندي وهذه حالي ومالي هي لك وبين يديك لا تزوي عنك ولا تدخر دونك وأنك وأنت سيدة أمة أبيك والشجرة الطيبة لنبيك لا يدفع مالك من فضلك ولا يوزع في فرعك وأصلك حكمك نافذ فيما ملكت يدايا فهل ترين أن أخالف في ذلك أباك صلى الله عليه وآله وسلم فقالت عليها السلام سبحان الله ما كان أبي رسول الله عن كتاب الله صادفا ولا لأحكامه مخالفا بل كان يتبع أثره ويخفو صوره أفتجمعون إلى الغدر اعتلالا عليه بالزور وهذا بعد وفاته شبيه بما بغي له من الغوائل في حياته هذا كتاب الله حكما عدلا وناطقا فصلا يقول يرثني ويرث من آل يعقوب ويقول وورث سليمان داود وبين عز وجل فيما وزع من الأقساط وشرع من الفرائض والميراث وأباها من حظ الذكران والإناث ما أضاها به إلة المبتلين وأزال التزني والشبهات في الغابرين كلا بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون فقال ابو بکر لعنۃ اللہ علیہ صدق اللہ ورسولہ وصدقت ابنته معدن الحکمت وموطن الہدی والرحمہ ورکن الدین وعین الحجہ لا ابعد ثوابک ولا انکر خطابک هؤلاء المسلمون بینی وبینک قلدونی ما تقلدت وباتفاق منهم اخذت ما اخذت غیر مکابر ولا مستبد ولا مستاثر وهم بذلك شهود فالتفت فاطمہ علیہ السلام الى النساء وقالت معاشر المسلمین المسرعۃ الى قیل الباطل المغزیۃ علی الفعل القبیح الخاسر افلا تتدبرون القرآن ام على قلوب اقفالها کلا بران على قلوبکم ما عصاتم من اعمالکم فاخذ بسمعکم ابصارکم ولبئس ما تأولتم وساء ما به اشرتم وشر ما منه اعتزتم لتجدن والله محمله ثقيلا وغبه وبيلا اذا كشف لكم الغطاء وبان ما وراءه الضراء وبدا لكم من ربكم ما لم تكونوا تحتسبون وخسر هنالك المبتلون ثم عطفت على قبر النبي صلى الله عليه وآله وسلم وقالت عليه السلام قد كان بعدك أنباء وحنبسة لو كنت شاهدها لم تكسر الخطب إنا فقدناك فقد الأرض وابلها واختل قومك فاشهدهم ولا تغيبوا وكل أهل له قربى ومنزلة عند الإله علي الأدنين مقترب ابدت رجال لنا نجوى صدورهم لما مضيت وحالت دونك الترب وكان جبريل تجاحمتنا رجال واستخف بنا لما فقدت وكل الإرث مغتصب وكنت بدرا ونورا يستضاء به عليك تنزل من ذي العزة الكتب وكان جبريل بالآيات يونسنا فقد فقدت وكل الخير محتجب فليت قبلك كان الموت صادفنا لما مضيت وحالت دونك الكتب ثم انكفأت عليها السلام وأمير المؤمنين عليه السلام يتوقع رجوعها إليه ويتطلع طلوعها عليه فلما استقرت بها الدار قالت لأمير المؤمنين عليهم السلام يا ابن أبي طالب اشتملت شملة الجنين وقعدت حجرة الزنين نقزت قادمة الأجدل فخانك ريش الأعزل هذا ابن أبي قحافة يبتزني نهلة أبي وبلغة بنية لقد أجهر في خصامي وألفيته ألد في كلامي حتى حبستني قيلة نصرها والمحاجرة وصلها وغزت الجماعة دوني طرفها فلا دافع ولا مانع خرجت كاظمة وأت راغمة
اضرات خدک یوم اضات حدک افترست الذئاب وافترشت التراب ما کففت قائلا ولا اغنیت باطلا ولا خیار لی لیتنی مت قبل ہنیئتی ودون ذلتی اذیر اللہ منک عادیا ومنک حامیا ویلایا فی کل شارق ویلایا فی کل غارب مات الامد ووہن الازد شکوایا الی ابی وادوایا الی ربی اللہم انک اشد منہم قوتا وحولا واشد بعثا وتنکیلا فقال امیر المومنین علیہ السلام لا ویل لکی بل الویل لشانکی نحننی ان وجدکی یا ابنت الصفوتی وبقیت النبوتی فما ونیت عن دینی ولا اخطات مقدوری فإن کنتی تریدین البلغتا فرزقو کے مضمون وکفیلو کے مامون وما اعد لکے افضل مما قطع عنکے فاحتسبی اللہ وقالت علیہ السلام حسبی اللہ وامسکت.